تعالوا نروح نشوف جزء من المؤتمر الصحفي، وطبعا مستر كولر والشناوي مؤتمر الماتش، ونرجع نكمل كلامنا مره اخرى. Freue mich, dass unser Captain schon gesagt hat, dass wir hier sein dürfen, dass wir dieses Spiel hier bestreiten können. Wir freuen uns, dass wir sehr viele Fans von uns, die hier in Saudi-Arabien arbeiten, hoffentlich eine Freude machen können mit einem guten Spiel. Wir wissen, dass unser Gegner natürlich auch sehr stark ist. Wir haben eine gute Vorbereitung gemacht und es wird auch unser erstes richtiges Kampfspiel sein. Und Captain hat es auch schon gesagt, dass das ein Spiel ist, dass man direkt einen Pokal holen kann. Und ja, wie Sie alle wissen, bei Al Ahly zählen nur Pokale und wir wollen alles geben, um diesen Titel zu holen. في البداية زي ما كابتن الفريق كابتن الشناوي قال ان احنا سعداء جدا بالتواجد في المملكة وان احنا جات لنا الفرصة ان احنا نلعب ماتش السوبر في المملكة العربية السعودية. بالتأكيد احنا سعداء كمان ان احنا عارفين ان احنا لينا جمهور عريض جدا في السعودية، عندنا جمهور كبير جدا من المصريين اللي بيشتغلوا وبيعملوا في السعودية وفي بلدهم التاني. فاحنا سعداء جدا ان احنا لينا ظهر قوي جدا في السعودية، جمهور كبير في السعودية. زي ما الكابتن قال احنا كمان مهتمين جدا ان احنا نساعدهم وان هم يروحوا بكره فرحانين ان شاء الله، لكن احنا عارفين برضو المباراه صعبه وان احنا قدامنا فريق قوي. احنا بدايه موسم عملنا فتره اعداد كويسه، لكن يبقى انها مباراه زي ما الكابتن الشناوي قال ماتش واحد ببطوله على طول، وفي النادي الاهلي ما فيش غير حاجه واحده بس اللي بنبص عليها هي البطولات وان احنا نحصد البطولات، فدايما النادي الاهلي ما بيفكرش غير ان هو يحصد البطوله. رغم كده احنا عارفين فريق اتحاد العاصمه فريق قوي وان الماتش مش هيبقى سهل، لكن احنا بنحاول نبذل اقصى ما عندنا ان احنا نكسب بطوله ان شاء الله.